بزاف د البنات كيبقاو يسولوني: سكينة اش من لون دايرة شعرك؟ سكينة اش من صباغه دايرة شعرك؟ سكينة اش من رقم دايرة شعرك؟ المهم انا كنت دايرة انيبريا، دابا راه طلعوا لي les racines. شفتوا؟ غادي اليوم نجرب هذه Garnier. Garnier غادي نجربوا فيها هذا رقم 10. هاي كتشوفوا هنايا مكتوبة هنايا، غيبان لكم، المهم غيتبان لكم الكتبة بالمقلوب وداكشي. هاي هنايا راه مكتوبة 10. غنجرب معكم البنات Garnier. شوفوا راني درت هذا الفلتر حيت وجهي راه ولا حالته مع البحر، خصني ضروري ماسكات وداكشي. المهم نعديو بالفلتر حتى من بعد. المهم ها هي سميتها راه فيها هادي، راه شوفوا راه كتكون غير صغيرة، راه ماشي كبيرة، راه انيبريه فيها هاد ال tube هادي كبيرة بزاف، وهذاك القرعة د الاكسجين، هذاك ال oxydant اللي كناخذوه كيكون كبير، حتى هو كيكون كبير، والاثمنه كتختلف. المهم انا هذه راني خديتها ب 35 درهم. غيبقاو سول ضروري الاسئلة. الثمن ديال هاد Garnier 35 درهم. الثمن باش كنت خديت انيبريه خديتها من بلاصة الجملة في درب عمر ب 35 درهم، ومالي المكياج كيبيعوها بكذا وكذا و40، يعني 45 درهم ولا 50 درهم، يعني على حسب نتيا في من كطيحي. المهم راه كيجيو معاها هادو les gants. عرفتو راه عندي الصداع، عرفتو مع جينا شوكه، راه اش غنقول لكم. شوفوا ها هما les gants كيجيو معاها انيبريه. لا انيبريه ما فيهاش les gants، هذه باش زوينة زوينة بهذه les gants. شوفوا راه غادي نصبغ غير بوحده، نوريكم واحد الصباغه عشوائية. المهم على ما نقاد هادو غادا نكمل معاكم. شوفوا مع درت les gants بقيت كنورك بهادي كنورك هكا صافي تجيت كندير بهادي. المهم اول حاجة قاديت les gants في ايديا، وما مخصنيش نديرهم دابا، يعني باقي عليهم الحال. غنبدا بهاد الماء هذا. المهم عصروا هذا كامل، غنوقف الفيديو. المهم غادا ندير هادي pommade tube Garnier couleur naturelle. المهم نخلطها وانا معاكم. شوفوا باش غادا ندير pause الفيديو. دابا غنبداو نعصرو. واو ريحتها مجهده. المهم ما تخافوش منها، Garnier واعرة. نسيت ما وريتكمش واحد اللعيبة، هاي هادي démêleur كديروه في الاخر حتى كتغسلوا شعركم وكديروا، عرفتوا ريحته فنه ومصايب بزيت الزيتون، الصباغه كاملة بزيت الزيتون، كتخلي الشعر رطب، كتبقاش ديك الحروشيه. دابا هادي خصني نعصرها. شوفوا عرفتوا راه كتعطيك سميتو كمية قليله، بحال مثلا انا ما تقدنيش وحده، فهمتوا؟ خصني جوج الصراحة. واللهم انيبريه ما لقيتهاش عند داك مول الماكياج اللي مشيت عنده البارح، ما لقيتش عنده، وانا نقول صافي غنديباني بهادي. دابا هاد شوية هذا شوفوا شحال عطاني غير شوية، هذا غادا نصبغ به غير les racines. اما هنا لتحت داكشي عندي اللون شاد، غادا غير نمسح، فهمتوا؟ ولكن عندي هنايا هنا les racines اللي خصني نضربهم مزيان بالصباغه، وخاصكم تحركوها مزيان. كنحركها بال fourchette وغادي نخدمها غير بايديا، حيت هذيك اللعيبة اللي كيخدموا بها الصباغه عندي ليها في الدار، كانت ديال ماما وخديتها لها. دابا غادي نصبغ غير نوريكم الطريقة اللي غادي نصبغ بها غير ب les gants. اوف ريحته مجهده. كيولي كريمي. شوفوا مع الفلتر حجباني كيبانو. دابا غنبداو بسم الله، غادي غنبدا من هنا من القدام. المهم اهم حاجة عندي هي هنايا القدام، ماشي سوقي واخا داكشي غيجي مبرقع. اختي تعال نمشي لدرب عمر ناخذ الصباغه مقاده ونصبغ شعري. المهم نحيدو هاد البلايص اللي باينين بحال هكا، وكنفرق عاوتاني من هنا. شفتوا الجهة الاخرى كذلك بحال هكا، نهز الصباغه ونعمر. مالي اختي الحالتي نصبغ غير راسي، ما قال صالون ما قال خسر فلوس عند الكوافوره. عرفتوا كتحرك في العينين. مجهده بزاف هذه، ما موالفاش ولا ما عرفت انا عينيا ضاريني. شفتوا كتبقاو غاديين بشوية بشوية. المهم اهم حاجة هي هاد البلايص القداميين، يعني اللي باينين، فهمتوا، اللي في الواجهة بحال هكا. هنا النواظر، النواظر اختي. هنا ركزي لي على هاد البلاصة هادي ورا ودنيك هنايا. شفتوا انا دابا باقي عندي شوية، باقي شوية د الخير. نبدا هنايا. شوفوا بحال كندير في الدواء، راه ماشي كندير في الصباغه، حيت عندي غير شوية، فهمتوا؟ هاد شوية خصني نقتصد عليه. انا تكلخت، كان عليا ناخذ جوج. المهم قلنا نجربوا هادي ومن بعد نشوفوا. صافي هنا غنبدا نضيع فيها بحال هكا. قلت لكم انا دابا لعبه على les racines، خصني نخدم الجذوره هما الاولين. اما شعري من هنا دابا انا ما عنديش مشكل حتى نمشي لداري وغنهبط لدرب عمر، تما قريب ليا درب عمر. صافي ناخذ الصباغه مقاده ونصبغ شعري مرتاحة. اوف عرفتو مجهده بزاف. شوفوا راني كملتها. نصيحة مني اللي بغات ديرها لشعرها خاصها جوج. هاد garni صغيرة بزاف وما قليله. المهم انا راه حاولت نديرها في شعري كامل. المهم هنايا غنمشطو باش الصباغه شفتوها ملي كتمشطي كيبدا يدخل، كتبدا تدخل الصباغه في الزغبه، حتى الزغبه اللي ما واصلهاش الصباغه كتعمر. غادي نمشط شعري وغادي نجمعو، غنلوي عليه بلاستيكه صافي ونخليه، غنخليه تقريبا واحد 45 دقيقة. 45 دقيقة بالحسين صافي ونغسل. المهم النتيجة راح تنوريها لكم في فيديو ثاني. الا بغيتو تعرفوا النتيجة خليو لي غير commentaire. انا راه une fois غادي يسالي الفيديو غادي نلوحو، يعني ما نتسناش حتى ندوش ونغسل شعري فهمتوا، ونصور ونزعما ونعاود نكمل الفيديو. هكا كيجيني الوقت طويل. شوفوا راه حتى حجباني درت لهم الصباغه. شفتوا كنت مؤخرا صبغتهم بالصباغه marron، صباغه كحلة هذيك ديال الحجبان. انا شفت واحد الفيديو كنت حطيته صافي وما عجبنيش، بقاو حجباني كحلين ملي طارت الصباغه من اللحم وداكشي، بقاو الحجبان كحلين. صافي انا دابا صبغت، عرفتوا هنا رغشغشت وهنا اللور، قلت هاد البلايص اللي ما واصلاش ليهم انا هما اللي كيبانوا، فهمتوا، هما اللي كيبانوا للناس بزاف. شوفوا راه شعري كملت، ولكن بالنسبة للبنات اللي شعرهم قوي كننصحكم جوج. ولا انا صراحة هي باش زوينة هاد garni باش زوينة مزيته، فهمتوا، ما كتخرجش على الزغبه، ما كتقردهاش. ويعني هذه نصيحة مني، يعني بغيتو تستعملوا garni غديروا جوج. وبالنسبة للانيبريه باش زوينة كثيرة، يعني واخا كتاخديها ب 50 درهم ولا ب 900، يعني ب 45 درهم كتكون كثيرة، ال tube ديالها كبيرة، وداك الماء l'oxydant ديالها كيكون حتى هو كثير. دابا صافي غادي نجمع ندير بلاستيكه. شوفوا عاوتاني باش غادي نوقف الفيديو بهادي. عرفتوا كانت عندي هذاك ال bonnet ديال الشعر ولحتو غير البارح، والله حتى لحتو غير البارح باش تعرفوا الزهر. دابا غندير بلاستيكه، الميكات راه موجودين دابا. شوف حليتها من الجنب، غنخشي شعري هنايا صافي وندور بحال دايرة فولار صافي، غنخليها تطلق هذيك السخونيه ديالها صافي حتى تشد مزيان. شفتوا غنشدها دابا من هنا بفيليل ونخليها بحال دايرة bonnet. المهم كترجع السخونيه باش المهم الصباغه تتفاعل مع بعضياتها مع الشعر. انا جبت هذا فيليل دابا غنشدو من هنا. شوفوا صافي عادي. بالنسبة للبنات اللي ما عندهمش bonnet راه ميكا كتقضي الغرض بحال هكا صافي. دابا غنبقى 45 دقيقة، نشوف دابا شحال الساعة. دابا 1:25، يعني قولوا 2:15، 2:30 كاع ندير ساعة، 2:30 نغسل.